امبارح وقفنا عن ان قريش عملت حصار لمحمد وقومه، ولو ما شفتش الفيديوهات هتلاقي اللينك بتاعها في صندوق الوصف. واحنا هنا بنتكلم عن سيدات بيت النبوة كل يوم الساعة 5. شوف الفيديوهات اللي فاتتك وتعالى عشان هنكمل كلامنا بتاع امبارح. وقدام قوة الإيمان الصادق ضعف الحصار، وقال للنبي إنه يرجع بيته مع زوجته الصابرة اللي بذلت ليها في محنته ما بقي لها الزمن من طاقة. هي عندها 65 سنة. بعد 6 أشهر من انهيار الحصار مات العم أبو طالب، كان لابن أخوه أبا صديقا وكافلا وحاميا من طواغيت قريش. لكن السيدة خديجة ما شافتش موته لأنها كانت في فراشها بتودع الدنيا. زوجها عليه أفضل الصلاة والسلام جنبها بيرعاها وبيؤنس وحشة الاحتضار باللي مستنيها عند ربنا، عشان كمان يشبع منها قبل فراق لا لقاء بعده في هذه الدنيا، عشان تموت بعد 3 أيام بين ايد الزوج اللي اتفنت في حبه من يوم ما شافته، والنبي اللي صدقته وآمنت بيه من فجر ليلة القدر، وكانت ليه سكن وأنس وملاذ، إلى أن رجعت نفسها المطمئنة إلى ربها راضية مرضية. ودفنها عليه أفضل الصلاة والسلام بالحجون، ووفاتها كانت قبل الهجرة ب3 سنين، والعام ده سمي بعام الحزن لأن وفاة السيدة خديجة كانت بعد وفاة أبو طالب بشهر و5 أيام. ولما حصل ده سيدنا محمد لزم بيته وما بقاش يخرج منه ابدا، ونالت منه قريش ما لم تكن تنال او تطمع به. لكن السيده خديجه ما ماتتش الا والدعوه كان ذاع صيتها، جاوزت مكه الى اطراف الحجاز الى وراءها من بلاد العرب. ومش بس كده، ده حملها فئه من صحابه الرسول كمان للحبشه، وكان في نفس الموسم ده رجال من يثرب بيبايعوا الرسول عشان يرجعوا ويجيبوا معاهم عدد اكبر يبايعوا الرسول. هي صحيح السيدة خديجة كانت ماتت، لكن طفها ما كانش بيفارق الرسول في أي مكان بيروح. صحيح دخل بعدها في حياة الرسول نساء ذوات عدد، لكن مكانها في قلبه وفي دنيته هيظل خالصا لهذه الزوجة الأولى. والحبيبة الرؤوم اللي انفردت بزوجها ربع قرن لم تشاركه فيه امرأة أخرى، ويجي البيت ده زوجات تانيين غيرها فيهم الصبا والجمال والحسب والجاه، لكن مفيش واحدة منهم تقدر تزحزح خديجة من مكانها في قلب الرسول، ولا حتى تبعد طفة اللي بيطوف حوالين الحبيب. وبعد سنين تشهد المدينة انتصار بدر عشان يتلقى سيدنا محمد الفداء للأصل، عشان يلمح قلادة خديجة اللي بعتتها بنتها زينب لفداء زوجها الأسير أبي العاص بن ربيعة، فرق قلب سيرجع لها القلادة كأسر زوج. والسيدة عائشة كمان بتقول إنها ما غارتش من أي واحدة من زوجات النبي زي ما غارت من السيدة خديجة، فاللهم قلبا نسكنه كما سكنت خديجة قلب محمد. وبكده نكون خلصنا قصة السيدة خديجة. استنونا بكرة عشان نعرف باقي قصص زوجات النبي.